شنو اخر اتصال بينك وبينهم؟ قال تبريني الذمة وابنك مات بين يدي. هذا اخر اتصال. زوجته قالت لك تبريني الذمه، ابنك مات بين يدي. إيه. هاي البارحة ما قدرت توصل لهم للمكان؟ ما قدرت، حتى برق الانقاذ ما قدرت. بعدها انقطع اتصال. انقطع عرفت؟ اتصال، إيه. ادق ما حد يجاوب. عرفت انه هي ايضا توفت. الله يجابرك. يعني من البداية ابنك استشهد وبعدين هي. حتى ابني ما بيحرق، بس هي احترقت نايمة فوقه. ابنك ما بيحرق جسمه؟ ما في شيء، ما في شيء. بس زوجتك اللي. شوكت قدرت توصل لهم؟ باي ساعة؟ ما اعرف، من 4:30 تقريبا، هيك من 4:30 الصبح، من الساعة 8:30 المغرب لحد 4:30 الصبح. يعني من 8:30 قالت لك توفت؟ اي نعم، 8:30. من 4 يلا. اي، قاعد انحصرنا وبريني الذمه. بريني ابنك الذمة. مات بين يدي، لا ما اخر شيء. رحمه الله على روحه.